السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فرحان بزاف على انني نعاود نتلاقاكم في هذه الحلقة هذه جديدة باش اننا نكملوا السلسلة ديال التوعية الجنسيه. ما تنساش على انك تلايكي، تبارطاجي، تخلي les commentaires ودير ديك الجرس ديال ترين ترين باش انهم يوصلوك الجديد كامل. وما ننساوش على اننا الشريعة ديالنا هادشي كامل كنقولوا باش ما دار ليناش. الا قلت لكم بان القضيب عند الراجل، القضيب ديالنا يقدر يتهرس، تخيل دابا نتايا ان القضيب ديالك يقدر يتهرس، ماشي غير العظومة اللي يقدروا يتهرسوا، حتى القضيب يقدر يتهرس. شنو هما الاسباب باش كتحس، شنو هما الحلول، هادشي كامل اللي غادي نهضروا عليه في هذه الحلقة هذه ديال اليوم. قبل ما غادي نبدا الصديق ديالي، لاله انت خصك تعرف هذه القضية هذه، الوليدات ديالكم اللي كانوا حداكم صغار بزاف ما تخليوش حداكم لانهم يتفرجوا هاد les vidéos هادو. bien évidemment الواحد خصو يتفرج ابتداء من واحد l'âge ديال 16 عام، 15 عام، 14 عام، voilà اللي يقدر يفهم هاد الامور هذه كاملة. الدراري الصغار ديالكم حاولوا ما امكن اننا نبعدوهم على هاد les vidéos هادو، الله يجازيكم بخير. اللي خصنا نفهموا هو انه قبل ما نبداو نهضروا على كيفاش كيتهرس لينا، نفهموا شنو عندنا في الفردي ديالنا. داك الفردي فيه جوج ديال les corps caverneux. داك les corps caverneux يجي منه واحد العريقات، داك العريقات هما اللي كيتنفخوا وكيتزادوا في العرض ديالهم منين كتكون واحد العلاقة حميمية كتبغي دير باش ان الانسان يقدر يوقف على خاطره باش انه يؤدي واحد الواجب. وكاين le corps spongieux اللي منه كيدوز السليك ديال البول اللي الانسان كيخرج منه البول وحتى الماني ديالو. يعني فهمتيني، الا جينا نشوفوا داير بحال شي فردي عندنا هذا العضو التناسلي الذكري. داك les corps caverneux داير بحال واحد البونجا، هذيك البونجا عادية ملي كيتزاد فيها الدم بزاف كتنفخ، وملي كنتيني كتفش راه كتفش. اللي خصنا نعرفوا هو انه بعض المرات يقدر يطرى لينا على انهم يتهرسوا لينا، يتمزقوا لينا. منين كطرى لنا داك la fracture، اللي كيطرا هو انه الدم ما تيبقاش بلاصتو تيخرج. خصك تعرف بان القضيب ديالك مشدود بواحد le ligament suspenseur ديال le pénis. هذا ligament suspenseur كما كتشوفوا هنايا هو اللي بحال تقول شاد القضيب ديالك مع العظم ديالك، فهمتيني، اللي كاين تماك ديال ال pubis، باش انه فهمتيني عملية الانتصاب كدار مزيان، فهمتيني لا ناض فهمتيني تبقى واقف، فهمتيني باش عاوتاني ما يكونش عاوتاني هابط بزاف وداك الامور كاملة. alors que هو تماك عنده غير واحد العضو كما قلت لكم في داك les corps caverneux corps spongieux داير بواحد الغشاء، هو اصلا هو اللي كيتقطع علينا. نبدا نهضر على الدراري الصغار قل من 24 عام، 23 عام، اللي تكونوا ما مزوجينش، يعني الاكثرية ديال الوقت تكونوا على انهم كيمارسوا واحد العادة السرية ولا تيكونوا تيديروا واحد les pratiques مع القضيب ديالهم اللي غادي ندوي لكم عليها. الناس اللي كيديروا الممارسة ديال العادة السرية بواحد الطريقة اللي هي خشينه بزاف، خصك تعرف بانك تقدر فهمتيني واحد الوقيته انك طاف هذاك القضيب ديالك ما غاديش يبقى شاد بنفس الطريقة وغادي طرا لك المشكل. حاجة واحدة اخرى اللي غادي نقدر نهضر عليها هما الناس اللي بعض المرات تيفيقوا في الصباح وتكون واحد عملية الانتصاب اللي هي عادية جدا، طبيعية، فيزيولوجيكيه، عادية، ان الانسان فهمتيني في الصباح تيفيق بهذيك الطريقة. كاين بعض المرات اللي تقدروا يديروا بانهم تيجبد هو داك القضيب ديالو باش يحس بواحد المتعة، تسمع واحد الطق داك القضيب ديالو هو ملي كيجبدو داك الصباح تيدير على اساس فهمتيني بحال كيتكسل، تيقدر يصدق هو اللي مكسل، تقدر تمشي على اساس انك تهرسو، الا هرستيه نصدقو في شي مشكل. كاين بعض المرات تيبغيش يكسل راسو، كيبغي ينعس على الكرش ديالو وبالقضيب ديالو تيبقى بحال يبرك على الفراش، بحال انه تورنوفيس وغادي يتقب لينا الفراش. يعني ان الانسان تيحاول انه يبقى يورك، تخيل معايا بحال هكا طق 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 طق، واحد النهار تقدر تقردو بحال هكايا ولا بحال هكايا. هذيك القرده اللي غادي تقدر ديرها حتى هي مشكل. كاين اللي كتكون عنده واحد الممارسة اللي هي همجية، بعض المرات اللي كيطرا هو انه تيبغي يبدل، تيدير داكشي ديال الافلام ديال الجودو ديال الحماق، صحاب راسو داير هو بحال الطرومبيه، تيبغي يبدل ليها ال position ديالها وهو فيها الداخل معاه. Imagine انت القضيب ديالك فين فهمتيني في الداخل، يعني مبلوكي وانت كتبغي تبدل ال position راه تقدر تقردو. ركبتي ال matériel، خرج ال matériel ودير فهمتيني داكشي اللي بغيتي، عاود ركب فهمتيني حاجة واحدة اخرى، عاود تبروشا، عاود فهمتيني تجي عندك عاوتاني من الفوق هابطة الفوق من الفوق لتحت، راه فهمتيني suffit انك فهمتيني تكون انت من التحت وتكون هي الفوق وتضرب ضربه واحدة، بلاصة ما غادي تضربها في البلاصة فين ديالك سيدي ربي انك تخشيها، تقدر تضربها في شي بلاصة اخرى دكوريطه ديال بحال هكايا. باش نقولها لك فهمتيني ديال الكورده ديال بحال هكايا، surtout الا كان فهمتيني هو شي gabarit ولا شي gabarit ومشى لعب في شي ماتش فهمتيني ديال شي division اللي ماشي ديالو هو، تكونوش مجوجين وربي كيبغي يفضحهم كيمشي يديروا الحرام كيتهرس لك، علاش تبقى كاع انت مخبي على المدام ديالك. يعني الواحد فهمتيني الا تكون النية ديالو مزيانه يحط امام الله سبحانه وتعالى وما غادي يطرى ليه حتى شي مشكل. واللي كيطرا كتحبس بعدا وتبدا الدم يخرج لك من ديك البلاصة. قلت لكم ديك les corps caverneux اللي عندكم تماك فيهم عريقات، ديك عريقات صغيرة ديال تقريبا فهمتيني قد ولا قد شوية صغر من العريقات اللي عندنا في القلب ديالنا. المشكل الدم تيخرج، الدم تيخرج، يعني فهمتيني عندك القضيب ديال انت غادي تنفخ ولا فهمتيني تنفخ، غادا تشوفوا فهمتيني لانه غادي يولي الدم يتكب تماك لداخل، تكب الدم لداخل كيدير لنا un hématome، l'hématome بحال طحتي على يديك ولا طحتي على جبهتك ولا شي حاجة، فهمتي اش كيطرا في الاول كتحمر ومن بعد فهمتيني كتزرق ومن بعد فهمتيني كتخضر، ومن بعد بحال شي دنجاله، يقدر ما يضرك والو، يقدر يضرك شي شوية، يقدر يضرك. تورك بزاف. المهم انا اللي نقدر ننصحك بها الان، الا طرات لك هذا المشكل هذا خصك تمشي تورك انك تمشي les urgences وتمشي تهضر مع médecin urologue. 80% 90% خصك تدخل ال bloc الحبيب ديالي باش انك تفتح، انت فهمتيني، باش انك تريح وتكون ربي يعطيك فهمتيني نعمه عليك واحد النعمة ديال انك دير داكشي فهمتيني بلاتي احسن. صدق انت فهمتيني باغي دير داكشي ديال الافلام اللي كنتي تفرج فيهم حياتك كاملة، صدق فهمتيني فاتح، خصهم يحيدوا لك داك الدم، خصهم فهمتيني لا داك les corps فهمتيني caverneux على حسب كيفاش ترسات منين، هذا شحال من وحده شحال من هذا، راه بحال العظم تا هو، واش un trait deux traits des traits، واش déplacement complet، واش هذا ولا خص عاود يخيط لك وطريح. من بعد يعطيك واحد الهرمونات فهمتيني انك ترتاح، اللي فهمتيني ما غاديش يخليك انك تبقى تنوض وترتاح واحد المدة اللي طويله، سيمانات وسيمانات وسيمانات. والحاجة المهمة اللي ما قلتلكش اللي خصني ضروري انني نركز عليها، من بعد تركز القضية خصك دير ثلج. انت كنتي في زاكوره شوية تصدق لي في افران، علاش هادشي يقدر يطرا لاي واحد، pas très fréquent ولكن كطرا. ملي كيقولوا حنا الاطباء urologues اللي كندويو معاهم صحابنا تقول كطرا، كنجيو كنشوفوهم فتحنا الناس عادي جدا. شي حوايج خصنا نديروهم باش اننا نبقاو متوازنين مع نفسنا ونبقاو على اننا نحافظوا على الصحة ديالنا الجنسيه، حيت بعض المرات تنقول لك ولا وهذا واش يطرا كاع انت وايلي وسلخ الحنش، راه تبقى تسلخ فيه واحد النهار فهمتيني غادي تهرس لي. ما نساوش ان الجنس هذا اللي كنهضروا عليه وهاد الثقافة هذه هي شي حاجة اللي كتخصنا حنايا شخصيا، يعني كناس ما بيننا وبين راسنا، تتخصنا حتى مع العلاقة مع الزوجة ديالنا. يعني الا مشيتي درتي هذا الهرس هذا اللي عندك انت فهمتيني في القضيب ديالك، يقدر فهمتيني يخلق لك مشكل نتايا بيني ما بينك وبين راسك، على انك تفقد فهمتيني هذه الثقة هذه ما بينك وبين راسك ومع العلاقة ديك اللي تقدر تكون عندك مع الزوجة ديالك. ونعيشوا دابا انت من بعد كيفاش نخدموا عليك نفسيا، كيفاش من بعد انك غادي تعاود تاخذ الثقة في نفسك، كيفاش من بعد عاوتاني يقدروا يكونوا لينا فهمتيني ملي غادي تفتح وغادي تسالي، يعني القضيب ديالك غادي يقدر فهمتيني تبدل ليه الشكل ديالو شي شوية، يعوجك شي شوية. وكاين اللي مربي عليه الكبده، كاين اللي صاحبو عشيرو كيمشي معاك فهمتيني في السراء والضراء، دائما معك، عنده واحد الدور كبير الاستقرار النفسي ديالك انت كرجل. انا كنعرف اش كنقول، حيتاش كاينين بزاف ديال الناس اللي كيعطيو لهذا العضو هذا اهمية كبيرة في المجتمع ديالنا، الثقافة ديالنا، في الهضرة ديالنا، في العلاقة ديالنا، في بزاف ديال الحوايج. alors que non، ما خاصش فهمتيني الانسان يركز شي حاجة كاملة على واحد العضو، oui مهم جدا، ولكن مهم لغرض ما اللي هو انه الانسان يدير به واحد العملية ديال التوالد وباش bien sûr يتمتع فهمتيني الانسان حلالا طيبا. يعني donc خصك تهلا في ال matériel ديالك، تهلاتي فهمتيني في ال matériel ديالك تتودي. الا درتي شي حاجة ديرها فهمتيني بشوية عليك، وديرها فهمتيني وانت maîtrisé، وحاول ما امكن على انك ما تطبقش داكشي اللي كتشوفو في الافلام انت فهمتيني اباحية. الواحد فهمتيني حاول ما امكن انه يدير واحد la position اللي يحاكم الامور ديالو وبشويه عليه. اما داكشي ديال الخراج وما عرفتش فين اسمع بوك، راه فهمتيني تزقلها. المهبل ديال المراة الاستيك تيتادابطا معاك نتايا، بغيتي تمشي نيشان، بغيتي تمشي جنب، بغيتي تمشي هكا، بغيتي تمشي تطلع لفوق، بغيتي تمشي تهبط لتحت، هي كتادابطا معاك ماشي مشكل. ولكن الداخل الا ضربتي فهمتيني في العظم ولا ضربتي في ال périnée ولا ضربتي في الجنب ولا شي حاجة، راه داكشي ما نديرش على انك القضيب ديالك انت فهمتيني يستحمل داكشي. donc اش غادي طرا؟ غادي توعت. الواحد فهمتيني النصيحة اللي غادي نقدر نعطيه هو انه يكون لبيب بشوية على راسو، وما يتسحابش تماك بان راه عندك فهمتيني واحد الحديدة ولا عندكم طرقه، راه عندك فهمتيني انت واحد العضو اللي تا هو الانسان خصو يتهلا فيه. الناس اللي مبليين بالعادة السرية عرفوا بان راه هذا تا هو مشكل من المشاكل اللي يقدروا يكونوا. الناس اللي تيديروا فهمتيني الجماع مع العيالات ديالهم فهمتيني بواحد الطريقة اللي هي شي ديما لعب لداخل، ما عمرك ما تلعب على برا. donc الله يجازيكم بخير، نتمنى انكم تكونوا استفدتوا من الحلقة هذه. ما تنساوش على انكم تشاركوا تبارطاجيو مع الناس اللي عزاز عليكم، توعيو ولادكم، توعيو فهمتيني الناس ديال العائلة ديالكم، تهضروا فهمتيني بعضياتكم على هاد النقط هادو. وراه حتى شي واحد فهمتيني ما غادي يبغي يهرس فهمتيني الحبيب ديالك. صيفطوا لي الاسئلة ديالكم نقدر نجاوبوا عليها، فتحوا المواضيع باش اننا نقدروا نذاكروا ان شاء الله بحول الله. وتبقى شعارنا هو شنو هادشي كما كنقولوا باش ما دير لنا شنو واو. سمحوا لي ما درت مشيطه ديالي اليوم. قولوا الصلاة على النبي وخمسة وخميس، الصلاة على النبي وخمسة وخميس، الصلاة على النبي وخمسة وخميس. الله يجازيكم بخير، الله يجازيكم بخير، الله يجازيكم بخير، الله يجازيكم بخير.